عم سمور. لو سمحت نلاقي التلفزيون هنا؟ ايوه. قيمة اسبوع. اتفضلي حضرتك. حاضر. عينيا الاثنين. استاذ جمال عبد الفتاح. ايوه. اهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا بيك. يا عباس. ايوه يا نسبة خير. تعال عايزاك. طب جيب لي ده من عارف الفوقاني. يلا حاضر. اجري اجري يلا يا عباس يلا. مساء الخير يا نسبة زكية. مساء النور. لقيت التلفزيون اللي اتسرق؟ التلفزيون لا لسه، بس قول يا رب باذن الله هنلقاه. طب عموما هعدي عليكي بالليل. ربنا يسهل. مع السلامه. نسبة خير. ايوه. في حاجة عايز اقولها. قلت ايه؟ هو اللي اتسرق هو التلفزيون ده اللي اتسرق. ده ايه ده حضرتك اللي في الوصل ده؟ خلاص خلاص امشي امشي يا فاشل امشي امشي. خد تعالى هات الوصل. التلفزيون اللي اتسرق. انا مش عارف الحقيقه اقول لك ايه. كده في ايه؟ زكية. ايوه. خير. ايه ده؟ طب روح يا فاشل روح. حضرتك دلوقتي معلش انا كنت عايز اطمئن على حاجه يا مدام. حضرتك المدام؟ ايوه. بعد اذن حضرتك، في اشكالات بالنسبه لجوزك مع حد او كده؟ ايه اللي دخل ده في التلفزيون يعني؟ يعني ايه اللي دخل ده في التلفزيون؟ طب معلش يا ريت ترد عليا عشان بس اوصل لحل معاكم. حل في ايه؟ يعني احنا جايين بنقول لك عاوزين التلفزيون بتاعنا، انت مالك انت خلافات ولا مش خلافات يعني؟ في واحد جه كسر الحيطه دي ودخل خد التلفزيون بتاعكم انتوا بالذات. احنا بالذات؟ شوف حضرتك ابتديت تنفعل على تلفزيون. ايوه طبعا. وانا دافع 4000 جنيه. 4000 10000 انا عايز التلفزيون بتاعي. الجواب ده ممكن تقري الاسم اللي عليه. اتفضلي. ايوه جمال عبد الفتاح. وبعدين؟ اقرا حضرتك سايبين لك ايه؟ اتفضل اقري. مش وتاخد غيرها علشان تبطل افعالك الملتويه. مخلص. ايه مخلص دي كمان ده جواب حضرتك اللي لقيناه مسرح التلفزيون. الراجل كاتب عباره ايه؟ ما يقول اللي يقوله. انا مال انا؟ افعاله الملتويه. انا مال انا؟ احنا بنتكلم دلوقتي على ايه الملتوي؟ انا عايز الراجل اللي كان هنا راح فين؟ الحيطه اتكسرت حضرتك. ايوه. واتضغط منها ودخل حاجتك انت بالذات. يبقى في حاجه بينك وبينه وكاتب هنا. بيني ومين مين؟ انا مفيش بيني وبين حد حاجه. لقيت لك حل. خير بقى. ممكن حضرتك تدفع ثمن تسليح الحيطه وانا هدفع ثمن التلفزيون. انا هدفع تسليح التلفزيون بس ماليش دعوه بلا بحيطه ولا بالارض. بص لوشه رقه الدنيا فيه. ليه؟ اتكلمي معايا انا. بقول لك زي ما انا حسيت تجاوب بانه راجل لطيف. ايه حسيت الجهه دي كمان؟ انا بقول لك حسيت لان زبون لطيف. انا والله؟ وانت حضرتك ساعه ما دخلتي انت فكرتيني بخالي خميس. خالك خميس؟ نفس لا ده انت قلت الادب بقى وهتخليني اغلط فيكي بجد. انا بقول لك شبه خالي خميس تهزقيني. ايوه هزقك. ليه؟ ولو بص همد ايدي عليك همد ايدي كمان. شعره اصفر وعينيه خضراء وزي القمر. ماشي. وبعدين يعني؟ طب ليه بتهزقيني؟ ايوه هزقك طبعا. ما انت زعلت عشان بقول له انت لطيف. ايوه ما تتكلميش ليه لطيف. انت مالك انت لطيف ولا مش لطيف؟ بتتكلمي انت فيه ليه؟ يا ستي انت خميس ايه ولطيف ايه؟ احنا عايزين تلفزيون يا امي. امك؟ ايوه امي. انا عارف انتوا متضايقين ليه. متضايقين ليه ان شاء الله؟ وانت بالذات متضايقه ليه؟ ليه يعني ان شاء الله؟ انت عشان قلت لك شبه خالي خميس. ايوه طبعا ايه خالي؟ لا خميس ولا جمعه. احنا عايزين التلفزيون. ايه في ايه؟ اهو خالي خميس دي اهو. ما تاخدنيش في دوكه وهات الامانه. خد اهي. شكرا. في ايه؟ في ايه؟ في ايه يا حضرتك؟ تعيش وتاخد غيرها. يا ربيع يا عمده. اسمك كده مش كده صح؟ اسم ربيع العمده. عشان تبطل افعالك الملتويه. مخلص. في حاجه مش طبيعيه حاصله. اللي جه هنا نط كسر الحيطه وراح داخل وجه على الكاسيت بتاعك انت بالذات وراح واخده. لان الكاسيت بيبقى مكتوب عليه الاسم. معنى كده ايه؟ ان في عداوه بينك وبين حد. اذا كان في عداوه قول لي في عداوه. مفيش عداوه قول لي مفيش عداوه. في عداوه.
في عداوه في بينك وبين عداوة حد؟ في عداوة. يبقى 1,000,000% انت هتعرفه مين. جمع كده وشوف. خلاص انا عرفت انا اتصرف معاها. اذا كان كده بقى انا هاجي معاك عشان نقبض عليه مع بعض. ارجوك تسر. بس لو خطيبي دي عرف ده يقطعني. ايه؟ نعم. تعالى عايزاك. نعم. بص بقى، انا ماشي مع الراجل ده هروح معاه مشوار نقبض على اللي عمل العمله السوداء بتاعت الكاسد دي. يلا ودات بشعري. حاضر يا فندم. يلا. في ايه؟ في ايه انت مالك؟ في ايه؟ انت عايزه مني ايه؟ في ايه مالك؟ سامعة؟ كان لنا فيديو هنا سايبينه بيتصلح بقاله كام يوم. الدكتور هاني مراد. كان ليكوا 60 جنيه. ايوه ميرسي يا دكتور. يا عباس. ايوه يا نسبة. تعال خد جيب الحاجة دي من جوه. يلا. انتوا لقيتوا الفيديو اللي اتسرق منكم ولا لسه؟ عندكم حاجة اتسرقت ولا ايه؟ نعم. عندكم حاجات اتسرقت ولا ايه؟ يلا هنعمل ايه بقى؟ حرامي جه كسر هنا الحيطة دي وراح ناطط وراح واخد حاجات، يعني خد جهاز فيديو. انا جدا كان ايه؟ انا عارف. يلا انت فاشل وهتعيش طول عمرك فاشل. حضرتك في مشاكل بينك وبين حد في حته او كده؟ نعم. لا خالص. هاني مراد اه. مع حبي توقيع مخلص. ثانية واحدة. اتفضلي. في انا مش يعني مستغربه لان شكل حضرتك يعني رقيق ولطيف. تعيش وتاخد غيرها يا دكتور هاني عشان تبطل افعالك الملتوي. ايه الكلام الفاضي ده؟ تعرف ده حضرتك مين اللي كتبه؟ مش عرفني مين اللي كتب. ده حضرتك الحرامي اللي كسر الحيطه دي حيطة ايه ودخل. اصلا؟ حيطة اسمها حيطة سليمة. كويسة، حضرتك- حيطة زي اللي اتكسر. معلش ما هو ده سيد انتريجي صلحها فكتب الورقه دي وخد الفيديو بتاعكم وحط دي مطرحها. الظاهر في حاجه بينكم وبينه. دي ويعني بتاعته. عرف منين؟ يعني انا الفيديو افعالي ده هو اللي ملتوية بتاعنا يكسر لك يعني؟ الحيطة، طب ايه المشكلة؟ حضرتك ادي قدام الجهاز التلفزيون بيتصلح اهو، مكتوب اهو عبد الله مراد اهو، التاني ده سيد محمود، كله عليه تيكت حضرتك. وملاش طب ما غير ده- الفيديو ماشي، بتاعنا هو وبعدين اللي يعني؟ ياخده؟ حضرتك مرتبط؟ نعم. مرتبط؟ امال يعني ام الدبلة دي تبقى ايه؟ ام مين يا فندم؟ الدبلة دي تبقى ايه؟ مش شايفاها؟ انت عصبيه قوي على فكره. لا شوف بتخبطي ازاي بايديك كده. انا حر. لا مش حر حضرتك وما تخبطيش كده كتير. انا معاكي فعلا في حدود، ما يغركيش بقى ان انا راجل لابس نظارة ولابس شيك وبتاع، انا ممكن اقلب على الوش التاني. انت زي اختي الكبيره قولي له حاجه. اختك يعني كبيرة إيه يا أختك ست، انت ايه كبيرة؟ الجنان بتاعك ده؟ امال انت امال انت تبقى ايه بقى؟ ستكم كبيرة؟ انت عشان شايفاني مليانه ده كل السمان كده صغيرين. ده انا اصغر منك، انا نص سنك. انت بتتكلمي ازاي؟ بقول لك يا قصار يعني وهات الدين. لون شعرك جميل بتصبغه. انت ولا مالك طبيعي؟ انت شعر ولا مش شعر؟ انت مالك انت؟ انا بسأل سؤال طبيعي. يعني ايه سؤال طبيعي؟ في سؤال طبيعي واحدة ست تسأل أقول لك راجل حاجة، متجوز أقول لك حاجة. شعرك عامله فين؟ ممكن حضرتك لساني ما خاتمش لسانك ولا لسانك خاتم لساني؟ انت مين انت اصلا عشان خلاص، انت مين انت ممكن اصلا؟ ما انت تبقى خليكي معايا طيب، كلام فاضي ده. ايه بخت دي؟ ايه ده؟ ايه بخت دي؟ ايه ده؟ يعني ايه بخت هتعمل لنا فيها يعني؟ مجنون. ايه بخت طب بص، ايه ده؟ هقول لك حاجة، انا هاخد الحاجات ديت خد انت يا ابني. وتقولي لاصحابها انها اتسرقت والحرامي كسر الحيطة، ايه رأيك؟ حلو كده؟ السلام عليكم. ايه ده هو؟ بسهوله كده. الحرامي ايه ده؟ ايه ده؟ انت هتعمل زي بلبل قدره؟ قدرة ايه يا ولية عمالة تقولي لي قدرة وبلعوتي وفلعوت؟ التلفزيون فين؟ احترم انوثتي. ونوسة ايه؟ انت فيك اي نوسة وانت عاملة زي برميل الترشي؟ برميل ايه؟ انت كنت بتربعي زبالة في ايه؟ انا برضع زباله؟ اديني التلفزيون يا ولية. بخ. انت هتجيبي بخ. بخ. انت فاكرة قطة قدامك هتقولي بخ؟ حط فيها التلفزيون حضرتك. فين؟ اتسرق حضرتك. اتسرق ازاي؟ السرق. ما هو كاتب لك بوابه يا اهو. ولية فين التلفزيون؟ ايه ده؟ عارفة فين التلفزيون؟ هتضرب استهتع بيك التلفزيون فين وزفتي. يا استهتع بيك مفيش حد وزفتي. غيرك هنا؟ مفيش. مفيش حد غيرك هنا؟ ارحمني. هاخدي كل كده عشان التلفزيون. ارحم انوثتي. التلفزيون فين يا
دلوقتي ما انتوا تقربنيش. فاكريني تلميذ؟ احترم. احترم ايه؟ احنا في مرور هنا. بص بخ بقول لك ايه بخ دي؟ بخ ايه اللي بخ؟ بخ بقول لك. مفيش بخ دلوقتي. هشيل حد اتكلم، ما مفيش حد غيري. اوعى تلمسني. انت مفيش. اوعى انا هوجع تلمسني. دماغي ليه ده؟ اوعى تلمسني. انا هوجع دماغي. اوعى تلمسني. انتوا حاجه غريبه. ايه ده؟ تعالى هنا. اهو اهو التلفزيون اهو. ايه ده؟ اهو. ايه ده؟ تعالى هنا. ده انا قلت انت لطيف حواجبك وشعرك ماشي ماشي. انا لسه متجوز جديد يا عم. شهرين متجوزين يعني هتحطوا وعمال انا اتنطط على. طيب عموما انا سعيد جدا باللقاء احنا اسعد والله. وهستأذنكم في حاجه بس. تعبني عصبنا شويه بس. اللي تم ده اتصور. لو حضراتكم عندكم رغبه انه يتذاع هتقولوا يتذاع، مش عايزين احنا بنلغي. لا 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 ازاي؟ شور يعني ازاي طبعا. ازاي مفيش مشكله. ان شاء الله. يتذاع بس انا بس عشان قوي قوي. جوز حضرتك بنضاره كان نفسي اهديكي نضاره ممكن؟ لا ما لا عايز اشوفها عليك. لا البسيها كويس. ايوه بصي لي بقى. حلو قوي. القمر ده مش عايز زيع كل سنه وانت طيب. زيع زيع نزيع؟ زيع. لا لا زي حضرتك. نزيع؟ زيع اه. ولاد جايين. يلا روح. يلا يا ماما يلا يا ماما. تامر يلا يا رامي. يلا ما تضايقوش عمو السواق. ايوه. بابا بيقول لك تلبس الجرافطه البني ولا البيج؟ البني ولا البيج؟ البني ولا البيج؟ بصي خليه يلبس لا بلاش البني بتغمقه. خليه يلبس البيج بتنور وشه بيبقى عمور. يلا يا حبيبتي يلا. عمو السواق. بابا التاكسي مستني. عشان خاطر يا ولاد. انت الكبير. ايوه يا حبيبتي. بابا بيقول لك فين مكنه الحلاقه عشان يحلق دقن؟ مكنة الحلاقة. بصي انا حطيتها في علبة السكر القديمة وقفلت عليها. يلا روحوا قولي له. ولسه يحلق دقنه؟ نعم. لسه يحلق دقنه؟ حلاقة الدقن تاخد ايه حضرتك يعني؟ يا ست خلصيني ونزلي عيال خلينا نشوف شغل. بص حضرتك ما تقربش الاولاد اهم قدامك. العربية 18 25 8 رقمت الرقم وحافظها عشان تبقى فاهم. اوعى تقرب لطفل اوعى. ما انا بنبهك. لما اسالك اقول لك حلاقة الدقن تبقى عايز تنزل الولاد بتاخد فيها قد ايه؟ 5 دقايق. لو هو 16 سنة حضرتك كانت دقنه لما تنبت كده بس قريبي تخضر بس يروح ماسك المكنة يخليها حريرة. هو طبيعته كده. ماما. ايوه. بابا بيقول لك زرار الجاكيته اتقطع، خدي اعملي لي الابره والفتله. اصل عنده عقدة نابليون تلاقيه واقف عامل كده دايما. فصباعه ده بيتعلق في الزرار بيطرقعه مرتين 3 في الاسبوع. اعمله هاتيها. هات. خدت له الزرار في الشارع؟ ايه اللي يجرى؟ حاجة جوزي في ايه؟ وتفتحي ترزع احسن في الشارع. ليه بتتكلم كده حضرتك؟ يعني انت خلصيني عندي شغل. انزل يا ابني توهو. تنزل مين؟ انزل يا اوعى ابني. تقرب لحد. النمرة محفوظة عند ظهر قلب. 18 25 8. النمرة كام يا ولاد؟ 18 25 8. النمرة كام؟ 18 25 8. سمعوا عمو اهو. 18 25 8. يلا. ماما. ايوه. بابا بيقول لك جاله ضيوف وعاوز يعمل لهم ليمونات. فين الليمون يا ماما؟ الليمون في الدرج الاخراني بتاع الثلاجه. يلا بقى يلا. ضيوف؟ ايوه. ولسه هيجيب يعمل ليمونات للضيوف؟ ايوه. مش ده ويحلق وتربط له الزرار في الشارع. وانا ايه يا ست؟ في ايه يعني لما ربط الزرار في الشارع حضرتك؟ ده كان يوم ازرق يوم ما عديت من الشارع ده. خلصيني بقى. في ايه بتزرق اليوم ليه؟ عشان تبقى عارف دخاله عباس ابو ضب من احسن الناس. انا مالي ومال عباس ابو ضب. خلصيني ونزلي العيال دي. بص حضرتك عشان تبقى عارف من الاخر مش هينزلوا الاولاد وهو نازل. يا توتي. توتي يا ست خلصيني يا ست. بندهلك. بص بقى اهو ده خلصيني. مش طريقه ده الفعل دي اللي مش كويس. هتمد ايدك خلينا هنا. اشوف اكل عيشي. اوعى اوديك في داهيه. تلمسني كده داهيه. يا ست انا بقالي ساعه دلوقتي واقف ولا ساعه الا ربع. بقالي واقف دلوقتي عشان خاطر توصيل. الله يخرب بيت لي توصيله وسنينها السودا. انا عارف ايه الشغلانه السودا دي. ما خيتش. ده انت ليله السودا معايا. ده كانت حاجه سودا الليله دي. اهو. ايه يا زكيه؟ ايه يا زكيه في ايه؟ ومقفلتك؟ ارفع شغارة الكدابه دي. ما الاتوبيس اوفر. لا اذا كنا هناخد اتوبيس بقى هديك الباروكه الا تتنشل في الاتوبيس. يلا يا ولاد.
ادي طلعي يا البابا، وادي الابره اوعي تحرميها كده ولا كده. بابا يلا. جاله ضيوف ايوه وعاوز يعمل ليمونات. فين الليمون؟ يا نهار الليمون في الدرج التحتاني في الثلاجه. يلا يا مدام. هتلقي ليمونه. يا لا مدام. استنى لا لو استنى سمحت. استنى لا معلش لو استنى سمحت. حضرتك. لا معلش. لا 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 معلش احنا لا. احنا هنختمها بليمون. طب بص مفيش يلا. عيل يخرج. يلا يا بابا يلا اطلعي يا فوق يا اديها مدام. لبابا. يا مدام اوعى اعملي حد معروف. ينزل منكم. يا مدام اعملي معروف. بص رقم العربيه حافظها رقم 22 العربيه رقم الزفت ودي 720. زي ما انت عايزه بس خليني امشي. مش توتي. يا مدام لو سمحتي. ايه ده؟ بقول لك ايه، هتلمسني تبقى فضيحه والله. هلمس ما أنا ايه بس؟ بفهمك. ده الله يكون في عونه. هلمس ايه وانا ايه؟ عن مين؟ عن جوزك دوت اللي بالبيت. لا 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 بص اوعى يا ولد. لا عايزك تمشيني ولا عايزك تحاسبني ولا عايزك تسيبني اروح الشغل. يعني دلوقتي في ضيوف فوق. في ضيوف بقالهم اكتر من ساعتين دلوقتي. فوق يعني في ضيوف فوق. في ضيوف فوق. انت عايز رايي؟ اتفضل يا استاذ. اكرام الضيف واجب. اكرام الضيف واجب. شفت بقى؟ قعدوا 4 ساعات فوق. يا نهار اسود ومنيل. ده انت اسخن منهم. يا اما تقعد فوق لغايه ما تشدني يا استاذ. ما تزقش حد حضرتك. يلا يا مدام. يلا لا يا لا، مدام. هتلمسني. يلا يا مدام. يا نهار اسود. يلا يا مدام. لا انا مش كده هشتغل اعمله. سواق تاكسي تاني. الله انا مش هعدي من الشارع ده. تشتريه تاكسي في تاكسي. ايه؟ انت اتاخرت ليه؟ اعمل ايه؟ مش لاقي حاجه لما بقى الجزمه. خد يا حبيب قلبي لما اهو. خش يا حبيبي خش خش. يلا ما حدش يضايق عمو السواق. بابا بيقول لك مم. يلبس الجرافطه البني ولا البيج؟ لا البني ولا البيج؟ بصي قولي له يلبس البيج لانها بتخلي وشه منور وبيبقى حلو. يلا يلا يا شاطر. فاهمين اللي انا قلته يتسمع ولا لا؟ مش سامعه صوتكم، عايز اسمع صوتكم. حاضر. محدش يضايق عمو السواق. ازلب وتلمي في ظهر عمه وهو قاعد هيزعل. ها يا حبيبي برافو يا تامر شاطر. ايوه يا حبيبتي. بابا بيقول لك فين مكنه الحلاقه عشان عاوز يحلق بيها ده. مكنه الحلاقه بصي هتلاقيها على المرايه القديمه لفها في ورقه كده. يلا معايا يا اولاد. ايوه في ايه؟ الافندي اللي هينزل معانا هنا. نعم الافندي اللي هيحلق دقنه ده نازل معانا. ايوه جوزي. لكن انا حضرتك هستنى لما حضرتك يحلق دقنه ويلبس كرفتاته اللي حضرتك بتقول عليها وانزل. ايه يا مدام؟ بابا بيقول لي ايوه الزرار اتقطع خده هيسيب الاكل. اصل باباكي ده كمان لازم يحط ايده كده في الزرار ويعمل كده زي نابليون، بيقطع الزراير كل يوم. هاتي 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 يلا هاتي. ثانية يا بنتي ثانية يا مدام. اتفضلي حضرتك نزلي دول اوعى حضرتك تعرض الاطفال. اطفال قصر ورقم عربيتك حافظاه 12 4 81. هعمل مصيبه حضرتك. اوعى اوعى تقومي تعملي لي في الشارع تيجي تعملي لي زراير وتعملي لي بتاع ولا فندق صحيه ولسه صحي مين؟ صاحي. طب وانا مالي صاحي ده لاعب سويدي من الصبح يجي 3 ساعات. يا ستي يلعب سويدي يلعب طب يا توتي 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 تعالى يا توتي. كويس انك جيتي يا حبيبتي. خدي الجاكيته كملت اهي اديها لبابا. يلا يا حبيبتي. بابا جاله ضيوف آه. وعاوز يعمل لهم ليمونات. فين الليمون؟ في ليمون في الدرج التحتاني في الثلاجه. ليمونه واحده او ليمونه ونص. خليها اعملها وكتر ميه. يلا عمو عباس ابو ضبه ولا جه؟ ضيوف ضيوف الافندي اللي نازل من فوق ده هيستنى يعمل الضيوف ليموناته ويحلق دقنه. ايوه ويتشطف ويغسل لي ويلبس كرافته. ايوه ايه يا ستي ده؟ النمره كام يا اولاد؟ 12481. برافو. حضرتك بتحفظهم النمره؟ ايوه تحفظهم. يعني ايه تحفظ النمره؟ ايوه يحفظوها. هتعملي ايه؟ يعني عايز تعملي ايه؟ ولا يعملوا اي حاجه. ايه اللي ولا يعملوا؟ طيب حضرتك علشان الاتوبيس. كمان موقفاني تاكسي ما الاتوبيس اوفر. ايه ده؟ حضرتك ده ستوتو اللي حضرتك بتقول عليه؟ ده اسم دلع حضرتك. طيب دلع اسمه ولا تقاوي. وده راجل بيشتغل 3 شغلانات علشان يوكل الولاد دول. انت اهلا وسهلا مالي انا هجوزه. لا ما تنرفزنيش. حضرتك انت اللي حضرتك نفذتني. لا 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 بقول لحضرتك اعمل كده كل ده. نفذه شعري تبقى يقع طوالي لوحده. امال الاولاد بيقولوا يا ماما. ايوه يا حبيبتي بابا بتسالنيش. بيقول لك جاله ضيوف وعاوز يعمل لهم ليمونات. فين الليمون؟ الليمون هتلقي ليمونه في الدرج التحتاني اللي في الثلاجه. يلا يا حبيبتي. ايه استني يا عروسه. خدي يا عروسه امشي. في ايه يا حبيبتي؟ ده العروسه دي إيه بقول في لحضرتك إيه؟ ايه؟ مش هستنى اكتر من كده. انا مش فاهمه حاجه. انا مش عارفه انت زعلان ليه. مش فاهماك. جرافطه واستنينا، حلاقه دقن واستنينا، حموم واستنينا، غيار واستنينا، زراير واتخيطت في الشارع واستنينا. فاضل ايه تاني؟ والضيوف
انا لما بخدم جوزي بخدمه لانه هو اللي ضلل عليا. مش على قفايا انا بقى وعلى اكل عيش. ضلل عليا. مش على قفايا وعلى اكل عيش. معلش لا معلش. الست ليها مين غير جوزها؟ معلش. الست ليها مين غير جوزها؟ مش على حسابي انا. الست اللي بتحب جوزها تخاف عليه وترعاه. يعني تحب جوزك وتوقف في مصالح العالم؟ لا ليه في ايه؟ ما هو انت عارف حضرتك مصالحنا اهو. انا هقول لك على حاجه صغيره بقى عشان تبقى فاهم. عارف العماره دي احنا مشترين المتر ب 60 قرش. يا ست مشترينه بارتاح، انا ماليش دعوه. انت هتحكي لي قصه حياتك. لا مش قصه حياتك، طب انا بوريك امال ايه قد يعني؟ ايه الكفاح اللي عمله جوزي. ربنا يقويه ويقويك. اوعى تقرب لطفل، اوعى تقرب لطفل، اوعى حد ينزل منكم. اليوم انت بقى بدل ما تشدهم لك من العربيه نزلهم في الارض. مش هتشد وهيصرخوا. واسمع كلامي للاخر بعد اذنك، بعد اذنك. طب خلينا بقى كده اهوت قاعدين في ايوه ونايمين وما ناكلش ولا نشرب ونروح. لا ليه؟ عايز تاكل؟ انا عامله لسه رز ولحمه. يا ست انت تاكلي لي. شايف الخرابه اللي ورا دي المتصوره دي؟ انا مش شايف حاجه اكتر من عطلتي دلوقتي. المتر حضرتك خدناه ب5 انا ماليش دعوه بالكلام اللي حضرتك بتقوليه ده كله، لانه قصه كفاح. جوزي ده قبل ما يتجوزني كان بيقف تحت البلكونه عندي في عز الليالي الممطره ويفضل يقول الرقه والدلال الرقه والدلال يا عمري. طلع روحه عقبال ما خطبني، كان يفضل واقف. يا ستي ماشي. صيف شتاء ربيع خريف. مرورك في محطة البنزين سيب عربيتك وروح. معقول ده؟ طبعا مش هتسيبها. تعالوا نشوف زكية زكريا عملت ايه.